بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض جوانتي كروشيه سهل جدا وبسيط، تقدري تلبسيه في البيت أو في الخروج، ولو اشتغلتيه بخيط الكليم هيبقى جوانتي حلو جدا للمطبخ. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الجوانتي. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هنا هشتغل بخيط صوف فتلته سميكة وإبرة مقاس 5.5 الألمونيوم. ممكن كمان تشتغلي بإبرة لحد مقاس 7، يعني إبرة مقاس 6، 6.5 لحد 7. كل ما هتكبري في مقاس الإبرة كل ما هيطلع الجوانتي طري معاكي في اللبس. تمام. يفضل هنا إن انتي تشتغلي بخيوط سميكة عشان الجوانتي يخلص معاكي في وقت أسرع ويديك النتيجة شكلها حلو المطلوبة. أما لو ما عندكيش خيط سميك فممكن تشتغلي بخيط صوف على فتلتين. هنا هنحتاج لون من الخيط عشان هشتغل المعصم بلون مختلف. لو حابة تشتغلي جوانتيه كله لون واحد فهتبقي محتاجة لون واحد بس من الخيط. احنا هنا هنبدأ بعمل دايرة سحرية، فهتسيبي جزء من الخيط كده عشان تقفلي بيه، وبتشتغلي الدايرة السحرية بالطريقة اللي انت متعودة عليها. انا بشتغل عقدة البداية وبوسعها وبدخل اشتغل تحت طرفين الخيط. اول حاجة بتنزلي كده تحت طرفين الخيط وتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، كده يعتبر اشتغلنا أول عمود. بعد كده بتدخلي تشتغلي 9 أعمدة بلفة، يعني السطر الأول عندنا عدد الأعمدة فيه 10 أعمدة. كده عمود، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. والحشو والسلسلة بيعتبروا هما العمود العاشر. فكده عندنا يعتبر 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. أول عمود منهم هو الحشو والسلسلة. هتدخلي على السلسلة بتسيبي غرزة الحشو وتدخلي جوه السلسلة كده تقفلي بمنزلقة، وبتضيقي بقى حلقة البداية اللي هي الدائرة السحرية، بتضيقيها كويس كده. تمام. وبعد ما بتضيقيها بإبرة التقفيل في ظهر الشغل كده بتنزلي بإبرة التقفيل وتقفليها كويس عشان ما تتفكش منك. يبقى احنا عندنا كده السطر الأول عبارة عن 10 أعمدة. لو انت عايزة تزودي، لو الإيد مقاسها أكبر من كده فممكن تخليهم 11 أو 12 عادي. تمام. السطر التاني بدايته هتبقى ان احنا هنرفع اللفة لفوق كده. تمام. وهتدخلي بالإبرة على أول عمود، بتسيبي الحشو سلسلة وتدخلي على أول عمود يقابلك اللي يعتبر التاني. تمام. تسحبي اللفة وتطلعيها من الناحية التانية كده. تمام. وتظبطي اللفة كده، وبعد كده تدخلي تاني تحت الطرفين بتوع العمود تشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلة. كده يعتبر اشتغلنا أول عمود. الطريقة دي حلوة بقى في ايه؟ ان هي مش هتخلي كده في ارتفاع للسطر، وهتخلي الفردتين معاكي، يعني هنشتغل فردة واحدة بس تديكي الغرض للفردتين، مش هتحتاجي بقى تشتغلي فردة يمين وفردة شمال. فهي زي ما شفتي كده الطريقة انك بتدخلي الإبرة وتشتغلي غرزة حشو وبعدين تشتغلي سلسلة. هنا هندخل على نفس العمود تاني نشتغل عمود. فكده اشتغلنا على أول عمود عمودين، على التاني عمودين، على التالت عمودين. فكده هيزيد عدد الأعمدة الضعف، وبعد ما كانوا 10 هيبقوا 20. على اللي بعده عمودين. يبقى هتكرري كده على كل عمود اشتغلتيه بتشتغلي عمودين، ولو مزودة فهيزيد عدد الأعمدة عندك الضعف برضه. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر اخر عمودين هتشتغليهم يعتبر تحت المنزلقة، هتبقى باينه معاكي ان هي دي العمود، هتشتغلي كده تحتها عمودين وبتقفلي المنزلقة على السلسلة، بتسيبي غرزة الحشو وبتقفلي على السلسلة. تمام. يبقى احنا كده في السطر التاني عندنا 20 عمود. السطر التالت بتدخل بتعملي كده بنفس الطريقة، ترفعي اللفة لفوق وبتدخلي الإبرة في ظهر الشغل تحت العمود، تحت أول عمود اهو. تمام. يعني احنا قفلنا على السلسلة العمود اللي بعدها، تسحبي الخيط
ترفعي كده وبعدين تظبطيها عشان تبقى عليها حاجة بسيطة كده، وتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلة، وكده يعتبر اشتغلنا أول عمود. تمام. الطريقة دي زي ما شايفة كده مش هتديكي ارتفاع شكل الارتفاع السلاسل. بعد كده هنشتغل على كل عمود عمود، يعني هيبقى عندنا برضو 20 عمود. هيبقوا ثابتين بقى ال20 عمود أو عدد الأعمدة اللي عندك لو انت مزودة عمود أو عمودين. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود آخر السطر بتقفلي المنزلقة على السلسلة، بتسيبي غرزة الحشو وتقفلي المنزلقة على السلسلة، وكده عندنا 20 عمود. تمام. احنا السطور اللي جاية هتبقى كلها بنفس الطريقة. بتدخلي كده ترفعي اللفة في الأول وتنزلي تحت اللفتين بتوع العمود، تسحبي الخيط وترفعي اللفة لفوق وترجعي تاني تدخلي على تحت الطرفين بتوع العمود، تشتغلي غرزة حشو وسلسلة، وده بيعتبر أول عمود، وتمشي السطر كله بنفس الطريقة على كل عمود عمود. هتكرري كده في السطر ده لحد ما يبقى عندك 9 سطور. تمام. لحد ما يبقى عندك 9 سطور أو لحد ما توصلي للجزء ده اللي هو هيبقى بقى بعد كده نيجي نعمل فتحة الصبع. تمام. أنا هكملهم 9 سطور وارجعلك. أنا كده كملتهم 9 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وزي ما انت شايفة الطريقة اللي اشتغلنا بيها ما خلتش فيه خط سلاسل هنا، فبالتالي مش هيبقى فيه خط سلاسل، يضطرك ان انت تعملي فردة يمين وفردة شمال عشان الخط ده يبقى من تحت. تمام. فالطريقة دي حلوة جدا وتتابعيها في أي حاجة بتدي نتيجة جميلة. لما اشتغلت 9 سطور بقيت واصلة للجزء ده زي ما انت شايفة كده. انت ممكن لو لقيتي مش واصل لهنا تحتاجي تزودي سطر، او لقيتيه واصل وزيادة تقللي سطر حسب المقاس اللي عندك. تمام. كده اشتغلنا 9 سطور. السطر العاشر بدايته هتدخلي كده برضو بنفس الطريقة، تسحبي الخيط وتظبطي كده الشغل وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلة. احنا هنا هنشتغل في اول السطر 14 عمود وهنسيب في الاخر 6 اعمدة هنيجي نشتغل عليهم بالطريقة اللي هتشوفيها. تمام. فانت لو عندك عدد الاعمدة زايد هتشتغلي عدد الاعمدة ناقص 6 اعمدة بتسيبيهم في الاخر. تمام. يعني نفترض عندك كان 22 عمود، هتروحي جاية شغالة عدد الاعمدة وسايبة 6، ايا كان عدد الاعمدة بتسيبي 6 في الاخر. فدلوقتي كده هنشتغل ده تاني عمود، 3 4. هتكملي كده لحد ما يبقى عندك 14 عمود وهيبقى في الاخر فاضل 6 اعمدة. انا كده اشتغلت 14 عمود وفاضل 6، 1 2 3 4 5 6. زي ما قلت لك كده بتسيبي اخر 6 اعمدة ايا كان عدد الاعمدة. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل ودول اللي هنعدي منهم فتحة الاصبع. تمام. هتسيبي تحت 3 اعمدة، 1 2 3، وهيبقى فاضل عندك 3 اعمدة بتشتغلي على كل عمود منهم عمود. تقفلي السطر على السلسلة، تدخلي جوه السلسلة تقفلي بمنزلقة. دي كده فتحة الإصبع عندنا زي ما انت شايفة كده. دي كده فتحة الإصبع. طيب لو لقيتي فتحة الإصبع عندك الصباع كبير عن كده فممكن تشتغلي 4 سلاسل. السطر 11 هنشتغل كله عبارة عن أعمدة على كل عمود عمود، وعندما نوصل للسلاسل هنشتغل على كل سلسلة عمود. تشتغلي كده أول عمود اللي هو عبارة عن حشو سلسلة، وتشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد أول سلسلة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هنا هنشتغل الأعمدة جوه السلسلة، يعني جوه كل سلسلة بتشتغلي عمود، مش تحت السلاسل بقى، جوه كل سلسلة. كده اشتغلنا على ال3 سلاسل على كل سلسلة عمود. هتشتغلي بعد كده على ال3 أعمدة على كل عمود عمود. كده اشتغلنا على كل عمود عمود. فرجع عدد الأعمدة تاني عندنا هما ال20 عمود أو عدد الأعمدة اللي كان عندك. تمام. السطر ده هنشتغل
في الاول خالص هتدخلي بالطريقة دي كده، وتشتغلي غرزة حشو سلسلة، وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما يكملوا معاكي 9 أعمدة. أنا كده اشتغلت 3، هكملهم 9 وارجعلك. كده أنا اشتغلت 9 أعمدة على كل عمود عمود، وده النص ناقص 1. يعني انت لو عندك عدد الأعمدة أكتر بتشوفي النص كام وتطرحي منه 1. هنا هنجمع عمودين في عمود عشان نعمل كده نضيق الجزء ده، تمام، اللي هو عند المعصم. ممكن الحركة دي اختياري برضو، لو حسيتي انه هيبقى ضيق بلاش منه. زي ما انت شايفة كده اختصرنا عمودين في عمود. هعملها تاني عشان لو سرعت في الجزء ده. هنشتغل عمود ناخد منه لفتين ونسيب لفة، وعلى العمود اللي بعده عمود وناخد منه لفتين ونسيب لفة، وبعدين ناخد اللفة. هيبقى فاضل عندنا 9 أعمدة أو نص عدد الأعمدة ناقص 1 زي ما قلتلك. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، هتشتغلي على كل عمود عمود وتقفلي السطر. لو انت بقى شغالة عايزة كله يبقى لون واحد فبتكملي كده 6 سطور كمان عشان تتني كده عند المعصم ويدي شكل جميل. عايزة تكملي لحد المعصم يبقى قصير طويل زي ما انت عايزة. فانا هشتغل 6 سطور وهيبقوا هما دول المعصم عندي، وهشتغلهم بلون تاني، تمام. فلما هتيجي تشتغلي بلون تاني بتعملي عقدة البداية في اللون الجديد. هنا لما هنيجي نقفل بمنزلقة هنقفل بمنزلقة باللون الجديد، تمام، عشان يدينا نفس اللون كده. يبقى المنزلقة واخر سطر عندنا ده هنقفلها باللون اللي احنا ايه غيرنا. الخيط ده طبعا بتقفليه تحت الشغل، وهنا برضو بتقصي الخيط اللي كنا شغالين بيه وبتقفليه تحت قبل ما تبدأي عشان ايه يبقى سهل تقفلي بيه على طول. بعد كده بقى بترفعي اللفة وبتدخلي كده تحت السطر، تحت اللفتين بتوع اول عمود يعني، وتشتغلي حشو وسلسلة، تمام. الجزء ده بقى الخيط ده بتظبطيه كده، تمام، وبتقصيه، وبعد كده بتقفليه كويس تحت الأعمدة ببرة التقفيل. ولما نشتغل السطر ده بتقفلي بقى اللون اللي هو التاني تحت السطر يعني بنفس اللون. هتكملي السطر بنفس الطريقة على كل عمود عمود، وبتكملي بقى بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها السطور اللي تحت على كل عمود عمود لحد ما توصلي ان انت تشتغلي 6 سطور او عدد السطور اللي انت عايزاها، وبعد كده بقى بتقفليه بإبرة التقفيل. انا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. لما هنيجي بقى نتنيه هيديكي الشكل الجميل ده، تمام. اما لو عايزه تشتغلي 3 سطور بس ويبقى هو ده النتيجه من غير تانية برضه هتبقى حلو. ودلوقتي هنعمل الصباع، تمام. احنا هنا عندنا 3 أعمدة اللي كنا سايبينهم تحت. هتشتغلي عقدة البداية وتسيبي أول عمود وتروحي على التاني كده تنزلي على اللفتين بتوعه، تمام. تدخلي عقدة البداية وترتفعي سلسلتين، تمام. بعد كده على نفس العمود بتشتغلي عمود. احنا سلسلتين الارتفاع دول مش بيعتبروا معانا عمود. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وتروحي على العمود التاني تشتغلي عمود. مكان العمود اللي اشتغلناه على عمود يعني العمود اللي بعده اهو هتشتغلي عليه عمود. هتلفي كده، مش هنشتغل بقى على العمود وهو واقف كده، هنروح على المكان اللي بعده اللي هو هنا كنا سايبين السلاسل دي اللي كنا شغالين عليها. هتشتغلي كده على كل واحدة منهم عمود، على كل واحدة عمود. لو حسيتي ان ممكن يطلع ضيق او عايزة تشتغلي كده تحت العمود ده، تمام، ممكن تشتغلي تحته عادي برضه. احنا كده اشتغلنا عمود اهو، تمام. هتدخلي كده على المكان اللي اشتغلتي عليه العمود تشتغلي عليه عمود. هتسيبي العمود كده وتروحي على العمود اللي اشتغلتي عليه العمود اهو ده، تمام. تشتغلي عليه عمود، وبعدين العمود اللي كنا سايبينه في الاول تشتغلي عليه عمود.
وتقفلي بمنزلقة على العمود، مش بنقفل بقى بمنزلقة على الايه، على السلسلتين، على تاني سلسلة يعني، نقفل بمنزلقة على العمود. كده اشتغلنا الأعمدة. الخيط ده برضو بتقفليه بعد كده تحت الشغل بإبرة التقفيل. تاني سطر في الصبع هترتفعي سلسلتين وهتشتغلي عمود على نفس العمود، وبتكرري كده على كل عمود اشتغلتيه بتشتغلي عليه عمود، على كل عمود اشتغلتيه تشتغلي عليه عمود لحد ما يبقى عندك عدد الأعمدة لحد الآخر. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، احنا هنا عندنا عدد الأعمدة ارتفاع سلسلتين و10 أعمدة، هتقفلي بمنزلقة على أول عمود. تمام، احنا هنا عندنا 10 أعمدة، هنجمع كل عمودين في عمود عشان يتضم معنا من فوق. ففي الأول هترتفعي سلسلتين وهتشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود اللي بعده عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة وتاخدي اللفين. تروحي على العمودين اللي بعد كده تشتغلي عليهم، على كل عمود عمود تسيبي منه لفة على الإبرة. هتكرري كده لحد الآخر على كل عمودين بتجمعيهم مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين زي ما اشتغلنا كده. تمام كده خلاص خلصنا وجمعنا كل عمودين في عمود ووصلنا لآخر السطر. آخر السطر بتنزلي كده مطرح ما قفلتي أول عمودين، تمام، تسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة وتاخدي لفة على الإبرة، يعني تشتغلي سلسلة كده وخلاص. احنا كده خلصنا الجزء ده، وزي ما انت شايفة اتضم معانا بالشكل ده. تمام، بعد كده بقى بتقصي الخيط وبتقفلي الخيط تحت الشغل كده، تنزلي كده في ظهر الشغل وتقفليه كويس. قصينا الخيط بننزل اللفه لتحت، وإبرة التقفيل بقى تعدي كده عشان صعب عليا ابين لك، بس بتعدي كده من تحت وبتقفليه كويس. ده كده بيبقى الشكل عندك بعد ما خلاص. زي ما انت شايفه شكله حلو جدا، وزي ما انت شفتي كده سهل جدا في شغل. انا كده خلصت معاكي فيديو كوانتي، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.